السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ہمارا رقیہ خون پر کیے گئے جادو کے توڑ کے حوالے سے ہے۔ یہ جادو اکثر عورتوں کے گندے خون کے اوپر کیا جاتا ہے، اور اس کے اوپر جو شیاطین مسلط کیے جاتے ہیں وہ عورتوں کے مسائل کو خراب کر دیتے ہیں، یا اسی طرح عورتوں کی کمر میں درد اور اکثر خون ریزی کے خواب وہ دیکھتی ہیں، خواب میں قتل و غارت دیکھتی ہیں اور خواب کے اندر خون ہی خون ان کو نظر آتا ہے۔ تو اس قسم کے جادو کے لیے آج کا ہمارا رقیہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ جس کسی کے ساتھ بھی یہ مسئلہ ہے وہ باوضو ہو کر 7 دن مسلسل اس رقیے کو توجہ کے ساتھ سنیں۔ 2 ٹائم صبح فجر کے بعد اور عصر کے بعد اس رقیے کو سننا ہے، باوضو ہو کر سننا ہے، صبح شام کے اذکار کی پابندی کرنی ہے۔ اللہ کی توفیق اور اس کے فضل سے انشاءاللہ یہ اس قسم کا جادو اللہ رب العالمین کے فضل سے ٹوٹ جائے گا، اور جتنے بھی مسائل رہیں گے انشاءاللہ اس جادو کی وجہ سے وہ تمام کے تمام اللہ کی توفیق سے رفعنا شروع ہو جائیں گے۔ بسم اللہ پڑھ کر آنکھیں بند کر لیں، باوضو ہو جائیں۔ باوضو ہو کر ہمیشہ رقیے کو سنا کریں، کیونکہ مسلمان کا سب سے محفوظ جو حفاظتی ہماری حفاظت کے لیے ہے وہ وضو ہے۔ وضو میں ہمیشہ رہا کریں، اور جب بھی قرآن کو سنیں تو کوشش کریں باوضو ہو کر سنیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وإیاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ من دياركم ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ
دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسق أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم صبرا وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفاصه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سابغا للشاربين. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سابغا للشاربين. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سابغا للشاربين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفاصه. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفاصه. بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولا دماؤها ولا دماؤها ولا دماؤها لن ينال الله لحومها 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 ولكن يناله لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفاصه. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. اللهم ابطل كل سحر بدم مكتوب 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 اللهم ابطل اللهم ابطل اللهم ابطل يا الله ابطل يا رحمن ابطل يا ذا الجلال والإكرام ابطل يا سلام ابطل يا حي يا قيوم ابطل كل سحر بدم مكتوب ابطل كل سحر بدم مكتوب يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا جبار أبطل كل سير بدم مكتوب يا قوي يا متين يا قوي يا متين يا الله يا قوي يا متين أبطل كل سير بدم مكتوب أبطل كل سير بدم مكتوب أبطل كل سير بدم مكتوب اللهم أبطل كل سحر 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 بدم مكتوب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفاصه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 فوقع الحق وبطل
وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق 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 وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.